أبدا فردوسك الأبدي حيث لا بكاء ولا صراخ ولا ألم بل فرح وسلام مع ابنك الوحيد ومع الروح القدس، فهي موضع محبتك السامية في هذه الدنيا. نجيها يا رب من جميع السرور، شعبه من جميع آثامه، الراحة الأبدية أعطها يا رب، والنور الدائم فليض لها. فلنصلي. إننا نستودعك يا رب أختنا الراحلة الشهيدة. آمين. فلنصلي. يا أبا المراحم وإله كل تعزية، يا من أحبنا حبا أزلي، فليكن ذكرها مؤبدا. الذين فقدوا أخوهم شهيدا عبد الله وشيرين أبو عاقلي، وكل الصحفيين والإعلاميين جاءوا من أجل نكر الحقيقة، ولكن إرادة الله في هذا المخيم وفي هذه المحافظة، أبناء المخيم والمدينة والريف وأبناء الفصائل جميعا والصليبة.